بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا غرافسات ديال فو بيوتون، يعني هذا الضوء الرجلي. عندنا إيطاب إنيسيال، عندنا هنا ستوب، هنا يعني مارش. عندنا هنايا إيطاب إنيسيال مرحلة فو روج يعني الضوء الأحمر. ثم هنايا يعني في الترانزيسيون تيك يعني طومبوريزاسيون كتساوي 6 سكوند، ثم 6 ثواني، ثم إطاب واحد يعني مرحلة واحدة فو فيغ يعني الضوء الأخضر، ثم طومبوريزاسيون في ترانزيسيون تي يعني توقيت كتساوي 5 سكوند يعني 5 ثواني، ثم المرحلة رقم جوج إطاب دو فو فيغ بيوتون روج يعني فو فيغ بيوتون روج يعني الضوء الأخضر ثم بيوتون روج يعني هذا اللي هنا، ثم فو فيغ يعني الضوء الأخضر، ثم بيوتون روج يعني هذا عفوا هذا الأحمر هذا، ثم مرحلة ثلاثة بيوتون فيغ يعني بيوتون فيغ هذا الأخضر، ثم فو روج يعني هذا الضوء الأحمر، ثم أبيل بويتون يعني أبيل بويتون يعني كيقول لك يعني دوز، ثم مرحلة إيطاب إنيسيال. غنعاود عاوتاني هنا إيطاب يعني المرحلة الأولى زيرو، ثم أكسيون فو روج يعني الضوء الأحمر، ثم ترانزيسيون تي كتساوي 6 يعني التوقيت يعني يساوي 6 ثواني، ثم المرحلة رقم واحد فو فيغ يعني الضوء الأخضر، ثم ترانزيسيون تي يساوي 5 التوقيت 5 ثواني، ثم المرحلة رقم جوج فو فيغ يعني الضوء الأحمر الضوء الأخضر، ثم بيوتون روج يعني غيشعل الضوء الأخضر، يشتعل الضوء الأخضر هنا في أكسيون، ثم بيوتون روج يعني هذا الأحمر هذا هو غيشعل، ثم أبوي بوطون يعني غتورك على هذا البوطون هذا شتاه غتورك على أبوي استغلاثات بوطون، الضغط على هذا الزر، ثم بيوتون فيغ يعني بيوتون فيغ هذا غيولي بالخضر، شتي هذا الخضر هذا غيولي بالخضر، ثم فو روج يعني الضوء الأحمر في الأكسيون، ثم أبوي بيوتون يعني الضغط على هذا بيوتون، ثم عفوا أبيل بيوتون يعني ينادي نداء الراجلين، ثم إلى إيطاب إنيسيال. مفهوم دابا؟ Voici un graphsat de feu piéton. Ici nous avons étape initiale, action feu rouge. Ensuite transition, ça veut dire T, la temporisation est égale à 6 secondes. 6. Ensuite étape 1, action feu vert. Ensuite transition, la temporisation T est égale à 5 secondes. Ensuite 2, étape 2, action feu vert, piéton rouge. Ensuite transition appuyé bouton, ça veut dire ce bouton. Ensuite 3, piéton vert, feu rouge. Ensuite appel piéton, transition. Forme d'avant. Voilà le piéton rouge et voilà le piéton vert. Voilà le bouton de commande. فهم دابا غنعاود عاوتاني قلنا هنايا إيطاب إنيسيال فو روج يعني اشتعال الضوء الأخضر، ثم تي يعني في ترانزيسيون تي كتساوي 6 يعني التوقيت 6 ثواني، ثم بعد ذلك مرحلة واحد فو فيغ يعني الضوء سيشتعل الضوء الأخضر، ثم طومبوريزاسيون تي كتساوي 5 ثواني يعني التوقيت يساوي 5 ثواني، يعني ملي غيشعل هذا ملي غيطفى هذا غيشعل هذا وغيبقى في سميتها 5 ثواني، ثم بعد ذلك رقم جوج يعني فو فيغ
يعني الضوء سيشتعل هنا في أكسيون، سيشتعل الضوء الأخضر في فيغ سيشتعل، ثم بيطون روج، يعني هذا بيطون روج غيولي فيه توا الضوء، سيشتعل هذا بيطون روج، عفوا بيطون روج يعني هذا الراجل بالأحمر، فو فيغ يعني غيشتعل سيشتعل الضوء الأخضر، ثم بيطون روج يعني سيشتعل هذا الراجل بالأحمر، ثم أبوي بوطون يعني ستضغط الضغط على هذا الزر، ضغط على الزر، ثم رقم 3 بيطون فيغ يعني سيشتعل هذا الراجل بالأخضر، ثم فو روج يعني سيشتعل الضوء الأحمر، ثم في ترانزيسيون أبل بيطون يعني نداء الراجلين، ثم إلى إطار إنيسيال. مفهوم دابا؟ voici le piéton rouge et voici le piéton vert et voici le piéton, voici le bouton poussoir. مفهوم دابا؟ هنا كاين بوطون بوسوار وهنا بوطون بوسوار. كنتمنى هذا الفيديو يعجب الناس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Mais les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis. Et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.